أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. صم بكم لا يرجعون فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء أو كصيب من السماء أو كصيب من السماء أو كصيب من السماء فيه ظلمات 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 رعد رعد برق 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 رعد وبرق رعد وبرق رعد وبرق رعد وبرق يجعلون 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 أصابعهم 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 يجعلون أصابعهم يجعلون أصابعهم في آذانهم في آذانهم في آذانهم في آذانهم في آذانهم في آذانهم من الصواعق من الصواعق من الصواعق من الصواعق من الصواعق من الصواعق في آذانهم من الصواعق في آذانهم من الصواعق حذر الموت حذر الموت حذر الموت حذر الموت حذر الموت حذر الموت والله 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 محيط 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 بالكافرين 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 والله محيط بالكافرين والله محيط بالكافرين
يكاد البرق يكاد البرق يكاد يكاد البرق البرق يكاد البرق يكاد البرق يكاد البرق يكاد البرق يخطف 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 أبصارهم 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 يخطف أبصارهم يخطف أبصارهم كلما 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 أضاء لهم أضاء لهم أضاء لهم أضاء لهم كلما أضاء لهم كلما أضاء لهم مشوا فيه مشوا فيه مشوا فيه مشوا فيه مشوا فيه مشوا فيه أضاء لهم مشوا فيه أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم وإذا أظلم وإذا أظلم وإذا أظلم عليهم عليهم قاموا قاموا وإذا أظلم عليهم قاموا وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله ولو شاء الله ولو شاء الله ولو شاء الله لذهب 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 بسمعهم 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 وأبصارهم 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 إن الله إن الله إن الله إن الله على كل على كل على كل على كل شيء قدير شيء قدير شيء قدير شيء قدير إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه
وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.